شوكت يجي الاذان؟ جوعانة، دا اروح اكل. احسن شي اروح افطر، ما حد موجود. اروح لابض المحل، ما حد يشوفني. اكشن. خلنا اروح امشي على هذا ابو المحل. هسه ايش فرطني فتحت برمضان. احسن شيء احنا نروح اعزل. السلام عليكم، السلام عليكم. بدي اشتري بكت. السلام عليكم. عليكم السلام، هذا بي. اريد اكل. ايه، هسه اروح انا بعد ساعه اجيب لك اكل. بسم الله، يلا غناكل، بسم الله. خلنا ناكل لحم، ناكل. استاذ، اخويا ورا، خليني اروح اجيبه واجي قبل لا يشرد. ولك هاي ايش تسوي؟ ايش تفطر؟ والله ما دا افطر. انت ايش تسوي؟ تشرب مي؟ ما ادري، والله ما دا افطر، والله ما دا افطر. امشي هسه نروح للشيخ ونشوف شو راح يقول لك. يلا امشي، خلينا نروح للشيخ اشوفه صدق والله حد شكله كذب. امشي. هاي. من بابا. يلا امشي للشيخ، امشي امشي. والله ما مسوي شيء والله. إيه، صدق، امشي خلينا نشوف. يلا انزع حذاءك هنا، انزع، يلا ننطب ندخل للشيخ، شوف شو راح يقول عليك والله. السلام عليكم شيخ. عليكم السلام، هلا بك. شيخ، عندنا هذا اخوي ما يخاف الله فاطر. ايش اسوي له؟ شوفه والله شلون. الشيخ تمزلقت، كان قمت تجيبها وقعت عليه التفاحة، وبعدين شربت مي بطلان، وكان قمت تجري. اي، وهسه فانت يا عم انت لا فاطر ولا صايم، انت تغديت. السلام عليكم. السلام عليكم، السلام عليكم. عليكم السلام. اريد نفر تكة. يلا. قلت شاي شفته يفطر بعد ما ادري. شلون فطرت ابني؟ تمزلقت وكان يلا بسرعة انزع، خلينا ندخل قدامك للشيخ حتى اقول لك. نعم. ليه؟ ادخل. اقف، ترى الشيخ ماكو.